سلام سلام، ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ عدنا ونعاودو احمد. Ça va؟ جبت لكم اليوم واحد la promotion زويونه في جليلبات وفي القفيطنات. غنوريكم كاع les modèles اللي بقاو هنا disponibles في la boutique باش comme ça نحيدوهم باش ديروا nouvelle collection ان شاء الله هاد la semaine. شوفوا معايا les modèles اللي كاينين و la promotion. هادو البنات ديال 250 درهم كيبقاو ب 220 درهم غير في هاد les 3 jours البنات اللي درت لكم هاد ال week-end هذا اللي فيه la promotion. Voilà، عندكم هاد الجلابه en noir، عندكم هاد le modèle حتى هو يبقى فيه غير هاد la seule pièce، taille ديالها M. Voilà، واحد la promotion. هاد الموديل الاول، voilà، بقات فيه هاد la couleur، وعندنا هاد le modèle حتى هو فيه des autres couleurs. Voilà، شوفوا، غندوزهم لكم بالزربه باش ما يجوش les vidéos طوالين. هادي غير بالنسبة للناس اللي بعد الناس، sinon اللي قراب يجيو مرحبا بهم ويشوفوا. كاين فيها الزرق وفيها هاد la couleur وفيها هاد la couleur حتى هي. مازال فيها هادوك les deux couleurs حنان، فيها هاد la couleur، هادو بجوج. Voilà، حتى هي كيبقاو ب 220 درهم. عطاني هادو. بالنسبة لهادو، voilà، راه كاينه وحده اللي مخدومة بالزيتي والاخرى نفس la couleur mais مخدومة بال bleu nuit. طاحت، خذوا عليها فكرة وصافي، مبغيتش نطول لكم les vidéos. كاينه هذه حتى هي البنات، حتى هي en promotion، بقات ب 220 درهم. راه نفس le tissu، نفس la qualité، نفس كلشي. وهاد le modèle البنات اللي بقى فيه شي خمسة ديال les couleurs ياك، كيجي واعر. عرفتو، جبنا فيه وعاودنا جبنا وعاودنا جبنا وكلهم كيمشيو. دابا اللي بقى لينا بقى هاد le saumon هذا اللي لابسه انا دابا، بقى فيه هاد الابيض blanc cassé ديالو. شوفوا كيفاش كيجي tout طيح، حتى le col ديالو كيجي الخدمة ديالو واعرة فيه. باقي هاد la couleur حتى هي، شوفوها كيفاش كتجي، وفيه هاد ال bleu ciel حتى هو الخدمة ديالو كيفاش كتجي تمام، وفيه هاد la couleur حتى هي اللي بقات. هذا راه كان فيه اكثر من 15 couleur ودابا بقاو فيه غير هذا. وشوفوا لي بنات هذا الموديل حتى هو en promotion، كيبقى ب 220 درهم. Les couleurs اللي باقيين فيه هما هادو، باقيين فيه ثلاثه، جوج ديال هذا هو الثالث. ها هما، كاين هاد la couleur هادي، شوفوا كيفاش كتجي، كتجي بارد زويون، وفيه ال noir ديالو. Voilà، هو هذا ال noir. قلت لكم هاد la couleur اللي انا لابسه. Sinon بالنسبة لهاد le modèle كتبقى فيه une pièce، هذا كيبقى ب 200 درهم، بقات فيه pièce وحده، شوفوا كيفاش كيجي. Voilà، بالنسبة لهاد le modèle كيبقى حتى هو ب 220 درهم، شوفوا كيفاش كتجي الخدمة ديالو في الكميمات، وهنا بقى فيه حتى le noir ديالو. Voilà، ال noir، هذا ال noir ديالو. وهاد le modèle بقات فيه pièce وحده، كيجي بحال هكا. هذا في القفطان ماشي جلابه، حيت هاد le modèle كتكون فيه جلابه وقفطان. هذه القفطان ديالو كيجي بحال هكا، هاد le bleu pétrole، بقات فيه pièce وحده، حتى هو كيبقى ب 220 درهم. عندكم هاد le modèle حتى هو بقات فيه وحده، كيبقى ب 220 درهم. وهذا كان ب 350 كيبقى دابا ب 280، ما عرفتش مالو معايا. Voilà، بالحزام ديالو، هذا هو هذا البنات، كيجي بحال هكا، 350 دابا كيبقى ب 280 درهم، والكميمات ديالو كيجيب le dégradé ديالو. وبالنسبة لهاد les modèles البنات ديال 400 درهم حتى هما en promotion، كيبقاو ب 50 350 درهم. درهم. سمحوا لي، غلط خايب. غيحلو قبل مني. 50 درهم، لا، هذه ديال الجلابه ب 50 درهم. هادو البنات كيبقاو ب 350 درهم. Voilà، بقات فيهم هاد le modèle، بقات فيه هاد la couleur، هذا اللي لابسه انا فيه هاد الزيتيه ديالتها. Voilà، foulard ما جاش معاها، ولكن حيت ما جايباش معايا الفولارات درت هذا. شوفوا معايا هاد ال kaki bleu mauve، كاينه هادي حتى هي كتبقى 350 درهم. شوفوا الطرزه ديالها، la qualité نفسها الملاقيه باليد، خدمة متقونه، mais درنا فيهم une promotion حيت كتبقى pièce pièce pièce. Voilà، دوز هو كاين هاد الموديل ديال deux pièces البنات اللي كانوا دايرين 650 درهم، فدابا دايرين 550 درهم. شوفوا تقولوا واش ما كنديرش les promotions. Voilà، كاينه هادي اللي بقات فيها، كاينه الزرقاء، وباقا هاد ال bleu ciel في هاد الرشمه اللي كيجي فيها القفطان التحتاني عامرة البنات ومطروز، حتى هي كتبقى ب 550. وهذه حتى هي كتبقى ب 550. كاين هادي البنات كانت ب 350، فراه غادا تبقى ب 300 درهم، كتجي بحال هكا الخدمة ديالها. وهادو كانوا ب 320، شحال غيبقى؟ 280 بدون تفكير، قد قد حتى هي فكرات بحالي. Voilà، ها هما. بقات فيها هاد la couleur وهاد la couleur، كيبقاو ب 280. وهاد le modèle البنات حتى هو en promotion، كيجي évasé، la coupe ديالو زوينه. هادي اللي لابساها انا راها 2 XL، راه وافيه عليها. وبقات فيه هاد la couleur. شوفوا البنات هاد le vert غزال، le vert ديالو زوين، خديمه باش مخدوم هكا، وال bleu roi ديالها. حنان كديري لي التشويش، انا كنهضر وهي كتهضر معايا، ما فهمتش اش كتقول. هادي ديال ماما كيفاش كتقرصك وكتفرش، هي اللي درت معاك دابا. شوفوا البنات هاد la couleur حتى هي bleu roi ديالها. واخا عطيني les modèles اخرين، باقي كتهضر. كاين هاد le modèle حتى هو البنات، كيبقاو ب 220 درهم. بقات فيها هادي ديال الراندا بالكريب ديالها، هادي بالكريب مسلك حتى هي، كيجي هاد زعما في الكميمات وفي القب ديالهم. وفيها هاد la couleur حتى هي بالراندا، حتى هما كيبقاو ب 220 درهم. وعندكم هاد الموديل البنات اللي كان ب 280، فكيبقى حتى هو ب 250، حتى هو en promotion. Alors باقي فيه هاد le modèle، باقي فيه هاد la couleur وال rose ديالو، كيجي بالقليبات هكا في الخديمه ديالهم. شوفوا ولا بغيتو راه les vidéos ديالهم اللي حطاهم قبل واضحين اكثر من هادو اللي مزروبين دابا، كنعطيكم غير باش تاخذوا فكره. وهاد le rose اللي فيها، sinon هاد الموديل حتى هويا فيه هاد الرشيمه هكا، حتى هو باقي فيه هاد ال rose، وباقي فيه le bleu ciel، bleu ciel الاخر، وباقي هاد الزرق. كاين هادو البنات حتى هما كيبقاو ب 220 درهم. Voilà هاد le modèle حتى هو بقاو فيه هاد les deux couleurs plus هاد la couleur اللي لابساها انايا، ال bleu rose bébé. دوزتها، عطيني هاديك، دوزتها سما حنان، عطيني هادوك الجوج. Alors بقاو هادو حتى همايا. عندكم هادي حتى هي كتبقى 220 درهم، الموديل ديال العريشات، بقات فيه une seule couleur اللي كيجي الكميمات ديالو هكا. وهاد le modèle كتبقى ب 200 درهم، حتى هي بقات فيها une seule pièce. وهاد الموديل حتى هو البنات بقات فيه une seule pièce en vert، كيجي هكا oversize البنات، فيه خديمه غير. بالنسبة لهاد الموديل حتى هو فيه la promotion، حتى هو كيبقى ب 220 درهم. بقات فيه هاد la couleur وهاد la couleur حتى هي le rose بالزرق ديالو، وبقى فيه ال noir. Voilà شوفوا القب ديالو كيفاش كيجي. بقات هادي، بقات فيها une pièce، هي هادي اللي بقات. عطيني.